لو الحكاية فيها إن فيتو. 6 أنواع من سعال الطفل تستدعي عرضه على الطبيب فوراً. فترة تغيير الفصول من أكثر الفترات التي تنتشر بها الفيروسات بين الكبار والصغار، وتعد نزلات البرد والأنفلونزا المصحوبة بالسعال من أشهر الأمراض المنتشرة خاصة بين الصغار خلال هذه الفترة. يقول الدكتور محمود عبد الرحمن أخصائي طب الأطفال أن هناك حالات للسعال غير طبيعية يجب عرض الطفل على الطبيب فورا منها: استمرار السعال لأكثر من 3 أسابيع، ظهور بلغم مع السعال به دم، السعال الذي يصحبه ضيق بالتنفس أو نهجان أو تغير لون الشفايف إلى الأزرق، السعال الذي يعقبه شهقة شديدة، السعال عند الأطفال الأقل من 3 أشهر، السعال المصحوب بشرقة مع الرضاعة. فيتو.